واش العباية اللي توج بها ميسي بكأس عالم قطر صدفة ولا خطوة ذكية من قطر؟ شكون اللي صمم هاد العباية؟ اين سمية كتعرف بها؟ هاد العباية خليجية كتسمى بالبست. مشت بست منحة امير قطر تميم بن حماد الميسي. صراحة حبيت هاد الطريقة ديال التتويج بزاف. الله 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 الله. اللي صمم هاد العباية الخليجية جا في محل صغير السمية ديالو البست سالم، متواجد في سوق واقف. الصراحة ما بقاش كيخوى من الزوار اللي كيجيو ياخدو نفس العباية من هاد المحل مورا التتويج، وهذا فخر كبير للقطريين. واش كانت مجرد صدفة؟ طبعا لا، كانت خطوة ذكية من المنظمين كأس قطر 2022. لا احنا انطلب منا بس ما كنا نعرف انه بيكون هاي نفس اللقطة، بس لما شفنا البشت حصفنا اللوجو وركزنا فيه وطلع بشتنا.